صدفة نحن ومارقين من هالشارع شفنا الخالة ام علي. الخالة ام علي يعني امرأة وحدانية وعم تعيش لحالها بهالبيت وعم تعاني من ظروف مادية كثير صعبة. خلونا نشوف قصة الخالة ام علي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين يا ابني، أهلين يا ابني. طمنينا عنك. أهلين الحمد لله. أول شيء قالوا لي أنت صايمة، الله يتقبل منك. الله يسلمك يا عمري، الله يسلمك. ليش صايمة اليوم؟ والله هدول 6 أيام البيض والثلاث أيام. الله يتقبل منك يا رب. الله يسلمك روحي. أنت قاعدة بهذا البيت لحالك؟ قاعدة لحالي والله. شوي. والله يا ابني نحن كنا بحلب بالأحداث، عندي الله أعطاني ولدين والله حبهم وأخذهم، الاثنين شهداء يعني. الله يتقبلهم. نزحنا وجينا على عزاز لهون وقاعدة لحالي، ما في حدا هون إلي أبدا، ما في حدا من شلون عم مرة. تدبري أمورك؟ والمعين رب العالمين. لا إله إلا الله. والناس. أكيد رب العالمين ما بينسى. والناس الطيبة اللي زي إحسانكم هيك الحمد لله بنقول يعني، بس بتعرفوا أنتم شوي ظروف صعبة يعني. والله يا خالتي. إيه والله عم تمرق على كل إنسان ظروف صعبة يعني، ما بتقدر إنه تدق وتقول له والله أعطيني، الله بيحنن من عنده الحمد لله. دائما الحمد وأبدا. وشكر. نعم. خالتي معلي شلون عم تدبري أمورك؟ والله يا ابني مثل ما قلت لك يعني، أنا طالبين مني هنو البيت هذا $50 بجمعها من هالعالم اللي بتحن علي لأعطيها، حارمي حالي الأكل والشرب وكل شيء لأمن الأجار. وعندي أيتام، عندي بنتين يتيمات. كم ولد عندك؟ عندي بنتين يتيمات، وحدة عمرها 10 وحدة عمرها 8. أنت عم تطلعي عليهم؟ إيه والله يا ابني، بس هلا راحوا، كنت فرجتك يوم بس طلعوا شوي. الله يحفظهم ويرحم اولادك. الله يسلمك روحي، الله يسلمك. وهيك يعني والله، وانا حابة يعني ما زال صار حابة انه حدا اذا سمع صوتي اما شاف صورتي اما هالنداء هذا اللي عم بوصله من بعد رب العالمين، اذا حدا بحب يساعد هالمخلوقه بكون اجره عند رب العالمين. اكيد يا خالي. وهالايتام اللي عندنا. اي والله اهم شيء، اهم شيء ماني طالبه شيء، انا طالبه انه حدا يساعدني باجار البيت، لا طالبه اكل ولا طالبه شرب. ان خليت خربت والله رح ييسر لك امرك، والله ما تدخيل هالضحكه انا. ان شاء الله. الله يخليك، والله انت بسعر امي. الله يسلمك الله يا عمري، الله يخلي لي الشباب الطيبه ربي، الله يسلمك ربي. ان شاء الله نحن بنوصل صوتك واهل الخير ما بينسوك. ان شاء الله يا رب. تحياتي لك. الله يسلمك يا عمري، الله يحفظك ان شاء الله يا رب، هيك على وجهك هالكويس هذا ورب العالمين هيك يحن علي. الله يسلمك يا خالتي، صرت تعرف البيت ان شاء الله. خلص الله يسلمك يا عمري، الله يوفقك يا عمري، الله يسلمك يا روحي، الله يعطيكم الف عافية، الله يجزيكم الخير ربي، الله يوفقكم والله يحميكم ربي. خجلتيني، الله يحفظك، الله يعطيك الف عافية يا عمري. السلام عليكم. السلام عليكم.